الخير عليكم، كي راكم دايرين؟ توحشتكم. فيديو جديد. تسمعوا شتا واش راهي دايرة. الحمد لله يا ربي، صيبا نافعا. فرحنا، شحال فرحنا، ما شاء الله. نبداو بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله في روتيننا خواتاتي. كما شفتوا الكارثة اللي صرات لي في الفرن تاعي في المطبخ، هنا راه يعدل فيه الديواني كما راكم تشوفوا l'affiche اللي تلصق في ال résistance. المهم هنا الديواني ما بغاش يديه كاع، يرفده ويديه للجرف ولا الحميس. قال لي يخدموه لي غالي، وراكي عارفه، قال لي يضربوا برك. قال لي يخدم لي هذه، يقول لي 1.5 مليون ولا 2 ملايين ولا. donc هو نحى la résistance، هو فتحها، هو كلش دايرة، وراح دار لها la commande ما لقاهاش. المهم هذا اللي راكم تشوفوا قطن كاع اللي يعملوه كاع في les fours غير باش يكون حماية يعني على ال four تاعنا. هنا بديت ننظف فيه والديواني راه ينحي فيه باش راكم تشوفوا فيه. شوفوا الغبار. كما تعرفوا les fours هذو encastrés، ما تقدريش تنظفيهم كاع، راهم داخل ال meuble، لازم تعاودي تنحيه كاع من جديد وانت تركبيه. بصح راكم عارفين لازم الديواني تاعك يكون شاطر. هنا البنات دوك نكمل معاكم كاع تشوفوا les étapes. ديواني عاوني في المطبخ وعاوني في ال four، غسله معايا. ننصحكم بهذا Force Express متعدد الاستعمالات، صدقوني pratique. شوفوا ال faïence كي راه مور ال four، هذا ماشي كيما cuisinière ولا غاز محطوط عادي، ولا راه جاي لداخل encastré وما نقدروش نحيوه كل مرة كل مره، ثقيل بزاف وتاني فيها تعب كبير. هنا راه يعاون فيا، راه ينقي فيها هاد السنيوه اللي تجي فوق النار، اللي تجي مباشرة فوق النار. شوفوا هاد المكون هاد ال produit تاع Force Express، شوفوا سحري سحري. شوفوا كيفاش رده من الداخل، شوفوا ال faïence كيفاش راه يبرق. بصح من بعد ما utilisيته درت خلطه تاعي وحدها اللي تخلي ال faïence تاني يبرق وتنحي هذاك كيما نقولوا الغمة تاع هذاك ال produit وكاع، باش ال produit تروح ريحته وكاع. درت هنايا دوك نصنعها ونحطها لكم كاع التحضيرات ان شاء الله، ترقبوها. شوفوا هنايا هاد الحطبه تاني ما بيناتهم في دوك التشخاني كلش نحاه، روعه. شوفوا سحري ما شاء الله، يرجع يبرق. ما ديروش برك للالومنيوم، الالومنيوم يشهبه، يرجع شهب. يجي لل inox beaucoup plus، ال inox يرجع يبرق وينحي الزطيد، ينحي ال gras، كلش. يجي لل meuble، يجي للخشب، يجي للبلاستيك تاني beaucoup plus. المهم ما يجيش لل fonte يشهبه وما يجيش للالومنيوم، الدوزان تاع الالومنيوم. هذه هي. شوفوا ال tuyau كيفاش رده يبرق، كان معمر gras البنات، رده يشعل. غير vaporisيت، بخيت ايوا وبديت نحك بالشيته. الشيته راني دايرتها spécial مع هذا ال produit، راني دايرة تاع الحديد وحدها وتاع ال meuble وحدها باش ما تجرحليش ال meuble. تاع ال meuble راني دايرة غير تاع ال brosse à dents اللي يعني تاع انا les brosses à dents 3 شهور وصاي ونطيش ونشري واحدة اخرى. donc اللي قعدوا لي ما رميتهمش، راني ننظف بهم. هنا الباب تاعه، شوفوا même ال gras تخليه لداخل. انا تاني صدقوني تهاونت عليه، ما نكذبش عليكم، مع التصوير والوقت. شوفوا ال ventilateur، الحيط تاعها كيفاش راه، وراه ينحي لي في هاد الجوانب الحاملين تاع البلاطوات. راه يوريكم كيفاش تنحيوه الديواني. شوفوا كي يبغيكم، voilà رجع شوفوا جديد مراية، رجع يبقى. اصلا هذا ال four ال confort تاعه solide وشباب متين ويطيب روعه، surtout المخبوزات. وشنو النار تاعه ماشي قاويه، ماشي قاويه، على بالكم النار تاعه معتدلة. يسخن يسخن normal، ماشي يسخن كيما four السعادة وكاع، non. اصلا هادو les fours encastrés ما يديروهمش سخونين بزاف. علاش؟ باش ما يكلاطيش، لاخاطرش سخانه بزاف ماشي مليحة لل four encastré، ال meuble منو كاع يكلاطي. هذا اللي سقسيتوني قلتوا لي كي صرات لي كارثة واش اسمو؟ اسمو اريستون. هذا la marque طاليان، تاع طاليان، made in Italia. وريتها لكم كاع في دوزاني. المهم اللي بغات الدوزان تاع المطبخ، الاجهزة تاع المطبخ تاعي راهي هنا في القناه، دوك نحطها لكم في صندوق الوصف. الفريجيدير شحال شريته ولا مليح، la vaisselle، ال four، ال micro-ondes، la plaque، كلش راني حاطته لكم، كلش عملت لكم فيه فيديو. المهم ال four هذا الباب تاعها تعاونت عليه انا وياه، وعاود راني نقي منه من الداخل. انا غسلته، درت غير هذاك ال produit Force Express البنات، ومن بعد درت خلطه تاني باش دير لي اللمعان. هو اصلا صدقوني دير la brillance، شوفوا، بصح باش نحي هذيك الزنخه تاعها شوية تغم. وشوفوا هذيك la lampe تاني كي رجعها كان فيها شوية غير رجعها تبرق. ها هو هاي la résistance اللي شراها. المهم ركبها الزوج تاعي، دار لها هذوك السلوكه ولصقها كيما كانت رجعها برك. هبطت لي شوية كي طيبت، عاود تاني غير تما هو راكب عاود زيرها برك، ما داهاش. شوفوا لو كان داها للي يصنعوا هادو les réparateurs يقول له 1.5 مليون ولا 2 ملايين، راهم يشفروا. المهم ال four تاعي انا هذا كان يدير 6.5 ملايين. ضربني واحد، حكيت لكم l'histoire، كي دخلنا في الحاميز دالي قريب 2 ملايين، كذبها علينا وحنا ما درناش. هو الوحيد اللي لقيناه شرينا عليه، كان يدير 6.5 ملايين ولا 6.8 ملايين، باعه لي 8.2 ملايين. شوفوا شحال دالي. اما لا دوكا طلعوا راهم يديروا 10 ملايين، هادو راهم يديروا 10 millions، زادوا طلعوا من هذاك الوقت. المهم كي حبسوا هاد les produits اللي يدخلوا من l'étranger وكاع كلش زاد. اصلا ما راهمش يدخلوا، غير اللي عندهم راهم يبيعوا فيه. من القدام الله اعلم. قلت لكم بقى لي الفوق دوك نقية. شوفوا عاود شتو ال gras هذاك la couleur marron اللي تعسل، شوفوا كيفاش رجعته يبري. شوفوا هذا ال confort تاعه من الفوق، la matière تاعه من الفوق. قلت لكم ال confort، la matière تاعه من الفوق جاية الومنيوم، بصح بخيت ومسحت بسرعه، ما تخلوهاش تتفاعل. هذا الالومنيوم تاعه يعني كيما نقولوا 100%، ماشي هذاك العيان premier choix. علاه ما فسدش؟ درت بالخف وحكيت بهذيك lavette. المهم هذيك lavette ننصحكم بها الحرشه، ما ديروهاش للاواني، ديروها غير للمقله من القاع تاعها ولا العفايس اللي في القاع باش ما تجرحش. بخيت ودرت بها، شوفوا 30 secondes خرج يشعل يبرق بريق. وحكيت وعاود درت لها رغوه، رغوه خفيفة غير شوية liquide تاع الماعن، وعاودت تاني بال microfibre شمختها وعاود جوزت. شوفوا كيفاه راه ما شاء الله. المهم ربي يبارك على الديواني، ربي يبارك على الزوج تاعي، ما شاء الله. وذرك خواتاتي رايحة نعطيكم واحد الروز بنه عالمية تاع بكري. شوفوا بالمرقه، كنتو طلبتوا عليه بزاف على طريقتي تاع بكري، وغير بفخذ دجاج يجي بزاف، صدقوني احسن من تاع les restaurants مليار، بنين بنين grave. جربوه وكتبوا لي. عندنا توابل: ملعقة صغيرة زنجبيل، نص ملعقة كركم، نص ملعقة فلفل عكري، نص ملعقة توم بودره، عود قرفه، ورقة رند، ونص ملعقة تابل الروز. راه يتباع، ما لقيتوش عادي، تبغوا ديروه، تبغوا تعوضوه بتابل الشاورما، بصح ديروا ربع ملعقة منه. لو تكثروا من تابل الشاورما يعطيكم مرارة ولا تابل الدجاج. عندنا ربع ملعقة كركم، ماشي نص ملعقه، ربع ملعقة البنات. وديروا حبه بصل صغيره، 4 ملاعق زيت، ونص ملعقة سمن. ما عندكش السمن ديري نص ملعقه، ما تكثريش، مارغرين، و4 ولا 5 ملاعق كبيرة زيت. قلي كلش مليح مع البصل، ديري فصين توم، غير فخذ دجاج غسليها مليح مليح بالخل والماء والقارص، عركيها مليح، شليها وديريها تتقلى. هذا طماطم افريل نعتوها لي بنات برا، لقيتهم قالوا لي مليحه، كي طيبت بها ما لقيتهاش مليحه. بالك في هذيك يعني ال moment تاع اللي داروا فيه الطماطم ما خرجتش مليحه. المهم ما ننصحكمش بها، ماشي بنينه، ماشي بنينه، هي ما طلقتش قروصيه بصح تمد اسوداد للمرقه. المهم خلطوا مليح وضيفي حفنة جلبان. اللي ما عندهاش الجلبانه دير حفنة تاع حمص، يعني تعوضيها بها، نص فنجان ولا في ماشي نص فنجان، فنجان صغير. خليهم كاع يتقلوا مليح. طبعا ما ننساوش الملح وفلفل اسود، ملعقتين طماطم معلبه. خلطوا مليح وسقيو الماء على حساب افراد العائله. غلقوا عليها وخلوها طيب. دوك نولي معاكم. صدقوني هاد الروز يا البنات ما تشبعوه، رايحين تدعوا لي. رايحة نعطيكم خبز بالنخاله، يجي نخالة القمح ولا نخالة الشعير. عندي زوج تاع les bols تاع الفارينه مغربلين كيما شفتوا، ملعقة ممسوحة خمارة، ما تكتروش لان راهي سخانه. نديروا عليها شوية ما دافي ونخلوها تتفاعل. كي تتفاعل نديروا ملعقة كبيرة زيت لا اكثر، ملعقة صغيرة مملوءة ملح، عندنا ملعقتين صغيرة حبه حلاوة اللي هي اليانسون، ملعقة صغيرة سانوج اسود. نديروا الماء دافي ونضربوا، نخبطوا كيما تعرفوا مخبوزاتي راكم حافظينها. خبطوا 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 تجيكم عجينه هكا خيوط شبه سائله، تنطلق واحد 2 minutes، même pas واحد الدقيقة لا اكثر. راكم تخبطوا، كمية الماء لازم تجي كيما هكا. كي تخبطوا مليح واحد الدقيقة غطيوها وخلوها تتفاعل. غير تشوفوها خمرت gonflات، نهبطوا الخمور ونقطعوا ونوضعوا في النخاله. البنات. الخبيزات نتوما والحجم اللي راكم باغيينه، اذا بغيتيهم كبار ولا صغار. انا درتهم شوية صغار صغار كما راكم تشوفوا. قطعوا، ديروا يدكم في الماء باش يعاونكم، استعينوا بالماء دافي، وقطعوا العجينة وحطوا في النخاله. النخاله راها تتباع البنات عند العشاب، قول لها عطيني نخاله تاع القمح ولا تاع الشعير عادي. هذه تاع القمح راكم تشوفوا فيها اللون تاعها بني. رمدوا وقرصوا مباشرة فوق ورق المطبخ. المهم ورق الطبخ هذا انا دهنته بشوية زيت، كما تعرفوا القمح ماشي كيما الفرينة وماشي كيما السميد. دهنت الورق الطبخ بالزيت وحطيت الخبيزه تاعي، قرصتهم غير شوية بيدي باش ما يجوش منفخين بزاف. الفيديو راه واضح خواتاتي. هنا ديروهم يطيبوا في فرن مسخن مسبقا. اللي عندها الفرن تاعها يطيب من تحت ومن الفوق، شعليهم في زوج برك، الفوقاني يكون ناقص شوية باش ما يسرعلكش احمرار سمحوا لي، باش ما يسرعلكش الاحمرار تاع الخبز، وثاني يخلي لهم مجال انهم يتنفخوا. الفوقاني اللي عندك قاوي نقصي له شوية، غير خليه شوية قليل، والتحتاني تاني الا كان قوي شوية نقصي له. المهم شعليهم من قبل. اذا الفرن تاعك يشعل غير من تحت، دخليهم يطيبوا في فرن مسخن مسبقا، لازم يكون سخون يشلهب، شعليه من قبل، يطيبوا من تحت. طفي وعاودي طلعي السنيوه، طلعيها الفوق قريبه للفوقاني، وخليه شاعل عادي، خليه قاوي عادي ما تنقصيلهش. غطيهم وخليهم يخمروا البنات. هذه راني رايحة نديرها في الطابونه، قطعوا لي 3 صغار وهذه شوية كبيرة عليهم. طابونه، حطي الطاجين تاعك يسخن، من بعد ما يسخن مليح نقصي له، كي تجي راح تحطي الخبزة تاعك نقصي لها شوية. علاش؟ لخاطرش راهي مرمده في النخاله وتنحرق لك. نقصي لها شوية باش النخاله ما تسرعش في الطياب تاعها تنحرق والخبز عادة ما طابش. voilà، ودوري دوري دوري، قلبيها وراكي تدوري، ودي شوطيها من الجوانب في الطابونه. لزي الطاجين، قوي الطابونه وشوطيها من الجوانب tout autour كاع. الروز تاعنا المرقه راهي طابت، طفيت عليها، طابت واحد 20 minutes، بصح كنت منقصه النار. شوفوا البنات المراقي تاعكم تنقصوا النار باش ما تطيبش قارصه وحامضه ومزيره، نقصوا النار. كي طابت المرقه تاعي ولقيت الدجاج طاب même pas 20 minutes، نقصت، حليت عليها، رميت الروز. دا معايا هذاك ال bol اللي تحبوا العبر، زدت نص ورقة رند ولا ورقة صغيرة باش نعززوا النكهة، وفص توم رابيته مع الروز. كي رميت الروز ذقت الملح، لقيته ناقص غير شوية، زدت شوية ملح وشو قرصة تاع فلفل كحل ناقص ثاني شوية. المهم ال bol هذاك ماشي معمر، شللت شوية روز، ال bol ماشي معمر راكم شفتوه ناقص 3 اصابع او اصبعين، ورميته وبديت نخلط. كي رميته وخلطت نقصت النار مع فص توم مربي ورقة رند صغير، نقصت النار وراني تقعدوا من حين لاخر تخلطوا، ما تغفلوش عليه، راكم تخلطوا من حين لاخر والنار ناقصه. شوفوا المرقه كيفاش جات عاقده ومجمره والبنه، صدقوني ما نحكيش لخواتاتي، عالمية، روعه روعه روعه. المهم اللي بغات تسقسي على الروز واش من نوعية، درت ارز بسماتي اللي يتباع بالميزان، راه كاين تاع ال paquet هذيك الزرقاء اللي وريتها لكم راه شوية غالية، راهي paquet صغيرة راهي دير 40000، انا شريت تاع الميزان. المهم هاي دي 32000 ارز بسماتي بالميزان 32000، شريت رطل درت لكم به هذه الوصفة. شوفوا كيفاش جا في المرقه وجا في الرز. اللي بغات تخليه ينشف تنقص له النار وتخليه ينشف، بصح تخلي فيه غير شوية تاع مرقه، قد كاس قد فنجان تاع مرقه. علاش؟ باش كي تطفي عليه وتجي رايحة تحطي العشاء تلقيه هذاك هو ينشف، خاطر يزيد ينشف كي تبغوه ناشف شوية ماشي بزاف. المهم هذا ماشي ناشف، هذا ارز مرقه تاع بكري مع المطلوع ومع الخبز بالنخاله، الله الله. ودوك نحط لكم انواع الارز اللي يجي ناشف ومفرز ثاني على حبه، ونحط لكم الارز اللي في الفرن بنكهه عجيبة وغريبة وبنينه، ونحط لكم تاني غير في الكوكوط ارز اكسبريس على طريقتي بنين بزاف. شوفوا تاع الطاجين كيفاش جات، ما نكذبش عليكم الديواني عجبه بزاف تاع الطاجين، خاطر هو يبغي هذا الخبز اللي خفيف بزاف تاع الطاجين. شوفوا كيفاش جا روعه، ماشي تقولوا خبز النخاله يطيب غير في الفرن، انا نعطيكم كاع انواع الخبز، جيبوا لي اي عجينه نعجب لكم بها خواتاتي، même في الترمات فاش ما بغيتو نرمدها لكم والطيب ما شاء الله. كان هذا عشانه مع البينة وربي يهنينا. ديروا لي les likes حبوبات، راكم مقصرين في حقي والله العظيم، les likes راهم قلال بزاف، وديروا لنا partage لاختكم، ها حنوا شوية على اختكم، شفتوا كي نبغيكم ونلبي لكم الطلبات، والله لا نموت عليكم. سمعوني شا نقول لكم. مع السلامه، وربي يحفظكم ويحقق امانيكم ويفرح كاع وليداتنا ان شاء الله، ربي ينجحهم وتسمعوا عليهم خبر يهبل ما شاء الله ما شاء الله. مع السلامه.